السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا حبايبي هناخدم تاني حصة في التأسيس. بعد ما علمت ابنك الحروف كلها وتأكدت ان هو بقى بيكتبها من دون بدون ترتيب. يعني انا اقول له الف، طب الحاء، طب الخاء، كده بدون ترتيب وبدون ما يستنى يفكر، لان لما بيجي يفكر معناها ان هو لما بيفكر قبل ما يكتب الحرف معناه ان هو بيجيب الحروف من اولها في دماغه وبعدين يكتب الحرف، يبقى كده هو مش حافظها برضو. خدي بالك من الحتة دي. ممكن تقولي له اكتب الصاد فهو يسكت شوية كده. هو طبعا كطفل صغير بيبقى حافظ شكل الحروف كلها زي الكاميرا كده، بيسرد الحروف في دماغه ويروح جاي واصل للصاد ويروح كاتبها. فانتي خدي بالك من الحتة ديت. هو كده لو فكر يبقى مش حافظ. بعد ما حفظ وتأكدت ان هو حفظ نبدأ نديله الحركات. هنبدأ بحركة الفتحة. هنكتب له مثلا الألف كده، هو طبعا بيكتبها خلاص بقى متقنها، أتقنها خلاص. هنكتب له الألف ونحط له عليها حركة الفتحة، وهنفهمه ان فتحة يعني الحرف بيخرج من الفم وهو مفتوح. من المفتوح الفم، يعني انا اقول وتخليه فاتح حنكه بالطول. يعني بصي بيبقى كده حنكه بيبقى واسع كده، ما بيبقاش عامله كده، لا لازم تبقى عرفيه فتحة. يعني انا بفتح حنكي كده واخلي الحرف يطلع من حنكي وهو بالشكل ده، عشان كده حطيت الفتحة. يقول كده. لو الباء اهو احط له عليه الفتحة يفتح حنكه يخرج الحرف وهو فاتح حنكه كده، الحرف يخرج وهو حنكه مفتوح. با با. لازم تفهميه ان الحركة دي يعني معناها فتحة الفم، فتحة الفم. بعد ما خلص له الباء الحروف كلها ألف باء تاء ساء لغاية النهاية لغاية الياء بحركة الفتحة، أبدأ بقى أعرفه برضو إن في حركة تانية اللي هي الكسرة. بس أثناء ما أنا بعرفه الكسرة أبدأ أمليه حروف كل حرفين كل 3 بحركة الفتح. يعني مثلا أقول له كتابا، يبدأ بقى يكتب كا وتا وبا، كا تا با كده. شرابا، يبقى هيعرف خلاص صوت الشين المفتوحة شا را با، شرابا. اي حاجة تيجي على بالك تكون مفتوحة. طيب الكسرة بقى، الكسرة اخليه يبين سنانه اللي تحت، صف سنانه اللي تحت. اقول له قول اي، تك عليها وبين سنانك من تحت اي، يبقى حنكه مفتوح كده كده، ها، وسنانه دي بتبقى باينه كده كده زي اللي متغاظ كده ومتضايق كده بيكسرها. اي بي تي سي كده، يطلع السنان اللي تحت تبقى باينه. طيب الضم هيبقى لو احنا هنضم الالف ادي الضمه خلي بقه دلوقتي طالعه حكايه بوز البطه، قولي له زي بوز البطه
لازم شفايفك تبقى مضمومة زي العصفورة، او زي لو هو عارف بقى بوز البطة قولي له زي بوز البطة. او بو تو كده، خليه يبقى موضح الضمة، يبقى شفايفه مضمومة خالص كده. خلاص. طيب كده عرف الفتح والكسر والضم. وتقولي له الحرف اللي عليه فتحة يعني اسمه حرف مفتوح، حرف مفتوح. والحرف اللي تحتيه كسرة يعني حرف مكسور، حرف مكسور. الحرف اللي عليه ضمة هيبقى حرف مضموم، حرف مضموم، وهكذا. وأبدأ أمليه بالفتح بس، أخليه يشبك الحروف حرفين أو 3 بالفتح. كلمات مثلا نقوله لعبا، وخليه يحط حركة الفتح. قلنا كتب، شرب، لعب، عمل. وتفضلي طول النهار او يعني طول الوقت تديله حروف مفتوحة، يخليه يشبكها ازاي، يشبكها في بعضها كده ويكون منها كلمة. دي بداية الإملاء اللي تديله كلمات بحركة الفتح، هتبقى سهلة عليه. وانت بتوريله الكسر والضم، علميه ازاي يشبك حروف بحركة الفتح. انا مش عايزة نطول عليكم، كل مرة نديكي حاجة بسيطة كده تمشي عليها، وبإذن الله بالتوفيق إن شاء الله. واللي عايز أي يعني استفسار يكتب لي ويلفت نظري للفيديو، هل هو فعلا كان مفيد له، ولا عايز يسأل على حاجة تانية، أو أنا الحاجة اللي أنا ما وضحتهاش يا ريت تلفتوا نظري لها وأنا أوضحها يعني بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.